السلام عليكم خوتنا، بسم الله ما شاء الله. كاين شوية les femelles fasciato panachées واجدين bonne santé 2023 تاع العام. لي intéressé ولا يهمو الامر يعيط لنا. كاين في l'intermédiaire، كاين شوية طوال، راهم bonne santé ما شاء الله، راهم يباطايو، كاين اللي تغني كاين اللي تباطاي. عامهم كاع الاولاني 2023 هذا وين جاو. لي intéressé ولا يعيط ما كاش مشكل. هاي كيفاش. ب les plumes وضفارتين، ها ضفارتين complet ما شاء الله، les plumes بيوضا كاينين. دوك نديرو لكم شوية détails بلو حبات اللي تعجبو وحده قلنا واش ال numéro. نبداو بالاولانيه، بسم الله ما شاء الله. هاليك fasciato، دوك نوريكم ان شاء الله تشوفوا les plumes. نعم جناحتين كاين 4 4 ولا 5 5 ما شاء الله، ال collier الله يبارك في الكلاسيك. هذوما les tailles تاعهم صغار شوية ما شاء الله. ضفارتين كاملة، ضفارتين كاع بيوضا. la pagaille ليك 2023. عاد نوريكم fasciato هاي ما شاء الله. هادي ال deuxième الله يبارك ما شاء الله. راسها الله يبارك نص كاع ابيض. هادي في intermédiaire، هادي taille صغيرة بزاف دي ما شاء الله. هادي راهي واجدة حبه تغني ما تغني ما تسكتش كاع. هادي الثالثة ما شاء الله، هانيكا les plumes 5 5. الرقبة عندها ضربة في الراس ما شاء الله، ضفارتين كاع بيوضة. اللي حب يشوف الله يبارك ما شاء الله. ها جناحتين من زوج جهات الله يبارك. غادي ما شاء الله خوتنا، هانيك ال collier ما شاء الله، ضفارتين كاع بيوضة. هادي عندها les plumes confirmation في الزعكة، عندها زوج ولا ثلاثة في الزعكة، كاع عندهم les plumes confirmation. اللي ما عندهاش في الجناحتين عندها في الزعكة ما شاء الله. هادي caractère كاع، هادي ما تخاف ما تخايل ما تدخل يدك تحكمها normal كاع. هادي ما شاء الله راهي في état chaleur، راهي تباطاي على les mâles ما شاء الله، هي تحوس عليهم. ما شاء الله هادي عندها راسها شباب بزاف. شو راسها كده مضروبة منا ومنا. هادو ما قال نوري فيهم كاع 2023. اللي كيف كيف عندها les plumes confirmation في الزعكة، رقبتها شابة و taille taille intermédiaire مليحة ماشي majeure. غادي نختموها بهادية ما شاء الله، رقبة كاع بيضاء collier ما شاء الله. اللي كاين confirmation ها كاين ما شاء الله بثلاثة بالربعة. كيما هادي الله يبارك taille تاعها صغيرة بزاف، اللي حب يجي يشوفني ولا ما كاش مشكل. تكل على ربي اللي يحب يخدم ما شاء الله. رانا هنا عاملين عندها في الجناحتين في الزعكة 2023 صغيرة الله يبارك caractère. والفو الجزائر عندهم واحد 6 شهور دوكا، هادوما راهم هنا في الجزائر. تسمى خوتنا اللي خصاتو femelle ولا ما كاش مشكل ما شاء الله، راهم ليك très bien préparées. الوجادة يغنيو ويباطايو ما شاء الله. اللي خصاتو femelle ولا يتصل 06 62 63 89 04. والى الملتقى ان شاء الله يا خويا، وبقاو على خير. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.